هاو الجو، هاو الجو يا خويا، زارتنا البرك والله من الحكاية هذه اللي هذا يعمل بودكاست. شنو هو قانون جيت وهكا تشجع خوك الصغير، اما خير ولا نمشي نشرب؟ يا اخي ما عندك في مخك انك تمشي تشرب؟ نعرفش، نحسها تقلقك الفكره، donc نستعملها ضدك. تقعد يا قانون جيب بالله، اول حلقة في البودكاست نتاعي وما نعرف حد معروف بخلافك. باهي خويا، يعني معك، تفضل ركح امورك. قانونجي قانونجي قانونجي، يا اخي ماكش محضر اسئله. قانونجي قانونجي، تعرفش باش يصير لك انت تو؟ باش يصير لي باش تفشل الحلقه، باش تحس بالخايب وباش يمشي في بالك ماكش بتاع بودكاستوات. déjà بديت نخمم من توا اللي مانيش بتاع بودكاستوات. ما تحسش اللي لازم تحضر روحك وتعطيها كاره باش بعد تنجم تحكم؟ على الاقل تعمل effort، وكان ما مشيتش عادي تقول انت اللي عملته وانا توا كايني بالعاني حبيت نفشل باش نتسبب. ممكن ديما تفكر اللي وقت اللي تجي باش تعمل حاجة اعملها على قاعدة باش بعد تنجم تحكم عليها، باش ما تظلمش روحك. به كان حضرت دنيتي كل مرة جاية تجي شنعمل؟ بالله ربي يهديك امي وبرا. اش مدخلها امك؟ اسمعني، يظل قانون هبلك انت. هي نجي عيط لي نجي. اعزائي سادتي، هاكم سمعتوه، ما تنساوش تفولوي باش يجيكم كل جديد. merci merci.